السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مبارك عواشركم، الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه باش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت نقدم معكم بشنيخه كتجي رائعه ولذيذه بشكل جديد وزوين وسهله في التحضير بطريقه جد رائعه. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وأنني نكون خفيفة على قلوبكم، وخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. المقادير ديالنا: عندي كاس أونص ديال الجنجلان، عندي شوية الملحة، عندي لابخيري زبدة، عندي النفع، عندي قرفة، عندي خميرة وفاني وحليب. غادي نضيف 500 غرام ديال الدقيق نوعية جيدة غابلته مزيان. غادي نغابل الجنجلان، نغابلو كاس أونص ديال الجنجلان محمر ومطحون. غابل النافع، معلقة من كل حاجة، معلقة النافع، معلقة القرفة، ومعلقة ديال الملحة صغيرة، وفاني باش نسمو بشنيخة ديالنا. وهنا عندي كيس ديال الخميرة 8 غرام، كلشي مزيان بهاد الطريقة حتى نجمعو العناصر ديالنا. الطريقة كما كتشوفوا انا نجمع العناصر ديالي. دابا غادي ناخد الزبده وغادي ناخد هي النص. عندي الزبده عندي فيها 250 غرام. 250 غرام غادي نقصها، غناخد هي النص وغنخلي النص باش ما تجيناش مهدمه بزاف. غادي ندوبها وغادي نكبها فوق الخليط تاع الدقيق، وغادي نبقى نرمل بحال هكا. انتوما كما كتشوفوا انا نرملها بحال هكا حتى تدخل ليها ديك الزبده مع النواشف اللي درنا. غادي نضيف كاس الحليب. انا هنا ما عطيتكمش العبار ديال الحليب لحقاش دات معكم بالكاس،
باش تعرفوا شحال من كاس غادي خصنا باش نجمعو هاد العجينه ديالنا. درت بالكاس د العنبه، نزيد 3 ديال الكيسان ديال الحليب كنجمعو به العجينه ديالنا. ما جمعنا العجينه هانتوما كما كتشوفوا ما كتجيش خفيفه بزاف، كتكون العجينه شويه تكون قاصحه باش تقدر انها تدوز في الماكينه. غنجمع العجينه بحال هكا مزيان وغادي نقسمها. بعد ما قسمت العجينه ديالي غادي نديرها في بلاستيك حتى ترتاح 15 دقيقه. من بعد نبدا ندلك فيها وانتم كما كتشوفوا ندلكها من الطول ومن العرض وكان نجمعها على هذا الشكل. انتم كما كتشوفوا كنجمع على هذا الشكل وكنخليها. ضروري اننا ندلكوها بالطول بالعرض ونجمعوها على 4. كتجينا سهله، كتجينا عجينه سهله في الخدمه وكتجينا شنيخه ديالنا هشيشه وما تكونش تجينا زوينه وهشيشه. لما دلكت العجينه ديالي كامله وجمعتها على 4، دابا غادي نعاود ندلكها وغادي نقسم بحال هكا. كتجي سهله في الخدمه، كنبقى ندلكهم مزيان بندلك وكنحطهم حتى كندلكهم كاملين وكنساليهم كاملين ومن بعد كندوزهم في الماكينه.
كما كتشوفوا انا الليكتهم كاملين غنستفهم بهذه الطريقه باش الا بغيت نهزهم وندوزهم في الماكينه تجيني سهله. كما كتشوفوا بعد ما دلكناهم تنعاود نهز وتندلك شويه بالمدلك وكندوز في الماكينه. النمره تندير 6-7 كندوزها في الاول في 6 والثانيه هي 7 وكنرش بالدقيق باش ما يلصقوش ليا. هانتوما كما كتشوفوا تندلكها شويه بالمدلك وعاد كندوزها في الماكينه باش تنققها. هاد الطريقه اللي درت معكم كتجي سهله بزاف وكتجينا بشنيخه ديالنا غزاله وسهله. وما كتعذبناش. كما كتشوفوا حنا كملنا. دابا انا دوزتها في الماكينه ديال سباكيتي وها هي كما كتشوفوا انا كنستفهم باش تجيني مقاده.
وكنبقى نجمع بهاد الطريقه. هانتوما كما كتشوفوا بحال التشباك. ما كنجمعوش بزاف، كنعبوه بجوج صبعان وكنبداو نجمعو مزيان. وكنأكد عليكم انكم خصكم تجمعوا مزيان باش الا بغيتو تقلوها ما تحلش ليكم باش نخاف نقله. خصنا نجمعوا الجوانب مزيان. هانتوما كما كتشوفوا كتجي خفيفه جديده. وكنجمعوا الاطراف الفوقانيه، الطرف الفوقاني مع الطرف التحتاني وكنجيبوهم في الوسط وكتجي على شكل وردة. وتقدروا انكم الا بغيتو تخلوها بحال هاد الشكل اللي درت معكم انا، تقدروا تخلوها بحالو. هاد الشكل تيجي زوين. هانتوما كما كتشوفوا كنجمع الطرف الفوقاني مع الطرف التحتاني، كنجيبوه في الوسط، كنلقيوه في الوسط وكنضغط عليها مزيان باش ما تحلش ليا في الزيت. وهذا هو الشكل النهائي ديال البشنيخه ديالنا. كتجي زوينه بزاف. وانا ما درتش معكم فيديو ديال القلي لحقاش باينه. كنبقاو نديروها وتتحل في الزيت وكنديروها في العسل وكندردوها بالجنجلان واللوز. الطريقه ديال القلي سهله ما صعيباش. وهذه هي الطريقه باش كتجي. خليتكم على خير.